السلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي يكون من playlist البنك ليك، وغادي نديرو تتمة الفيديو اللي قبل. الفيديو اللي قبل وريتكم كيفاش تاكتيفيو ال dotation e-commerce، وفي هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش ديزاكتيفيوها. يعني ماشي غادي نوقفوها في مرة، وانما غادي نوقفو ما يشري بها حتى واحد. يعني الطريقة سهلة، غادي تكون par application البنك ليك. اول حاجة باش كندخلو l'application كنجيو للقائمه السفليه، كنكليكيو على كارت، ومباشرة كنكليكيو على gestion. هنايا كنوليو نكليكيو على configurer ma carte، ومن بعد ما كنكليكيو على configurer ma carte كيطلعوا لينا هاد الايقونات. كاينين اللي شاعلين كما كتشوفوا في هاد اللون ديال دم الغزال، وكاينين اللي كيكونوا désactivés يعني بهاد اللون gris. يعني حنا غنمشيو لهادوك اللي بالكرونه، يعني بهاد اللون اللي كنقولوا له دم الغزال. حنا غادي نجيو à l'étranger، عندنا paiement internet à l'étranger، هي هذه اللي خاصة بال dotation. يعني فاش كنبغيو نشريو من شي site international فراه خاصها تكون activée كما عندي انايا. donc هذوك اللي من تحت منهم ما غاديش نحتاجوهم نهائيا وما تاكتيفيوهمش. حنا عندنا الغرض بهذه، الا اكتيفيناها بحال هكا فراه ال dotation activée، يقدر اي واحد يشري بالبطاقه البنكية ديالك، او لا تقدر تشري انت راسك بالبطاقه من شي site international. mais الا ديزاكتيفيناها هكا ودرنا sauvegarder كما شفتوا modification effectuée avec succès، donc كنديرو OK. دابا بهاد الطريقة راه حنا ديزاكتيفينا ال dotation، ماشي وقفنا ال dotation اللي حجزنا، وانما وقفنا ما يشري حتى شي واحد بالبطاقه البنكية من على برا. الطريقة هي هذه الاخوان ديال activer و désactiver ديال ال dotation، فقط خيار واحد كنفعلوه او لا كنديزاكتيفيوه. يعني باش نفعلوه كنديرو هكا ونديرو sauvegarder هكا، راه ممكن اننا نشريو من الانترنت. الا كان عندكم شي site كياخذ autopay، يعني كيتخلص كل شهر راسو، نهار دير 29 في الشهر اولا 30 اكتيفي هاد l'option، ونهار 2 في الشهر طفيها كما كندير انايا، كل 29 و 2 في الشهر كنأكتيفيها ونديزاكتيفيها باش كناخذ داكشي اللي خصني انا في ديك الفترة هذيك. وفاش كنبغي نشري من شي site فراه كندخل يدويا ناكتيفيها. وهذه هي الطريقة باش كنفعلو او لا نوقفو ال dotation ديالنا من l'application البنك ليك. وباش نوضحوا واحد السؤال اللي بزاف منكم كيقول لي راه مشيت l'agence وقفوا لي ال dotation في مرة. الا مشيتي l'agence فراه كيحيدوا لك ال dotation كاملة، اما حنا وقفنا فقط، يعني ما يشري حتى واحد بالبطاقه ديالنا تنبغيو حنا. هذه هي الطريقة الوحيدة اللي كاينه par application البنك ليك. كما شفتوا شرحنا كلشي الاخوان، الخطوات كاملين واضحين، شرحت لكم يعني بالتفصيل باش تكون عندكم واحد الفكرة واضحة على كيفاش اكتيفيو ديزاكتيفيو ال dotation. حتى لهنا غادي نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. الا عجبكم الفيديو واستفدتوا ما تنساوش تخليو لي like اللي اعجبك تخليني نتاكد على ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اما subscribe ولا اشتراك فراكم كتاكدوا لي على انكم مهتمين بهذا المحتوى البنكي، ونقدم لكم دائما كل ما هو افضل. كان معكم مروان بشار، تلاقاو في فيديو جديد.